اريد المليارات، بس اشتروا لي عربانه خلي اشتغل بيها. بينما المليارات موجودة في منازل المتهمين بالفساد، اكو ناس بالشارع مسحوقة بمعنى الكلمة. الله يساعدهم. حياك الله. يعطيكم العافيه، الله يخليكم، اشتروا لي عربانه بس خلي اشتغل بيها. هاي مناشدتي، اشتروا لي عربانه اشتغل بيها، اشتغل حمالي هنا. زين، تعبت من الحياه، تعبت من الحياه، تعبت والله العظيم تعبت. وحق الحسين والعباس تعبت. ما اريد المليارات، بس اشتروا لي عربانه خلي اشتغل بيها. عربانة تشتغل حمال. عربانه اشتغل بيها حتى انام بيها، وهي يصير بيتي، هي يصير اهلي. ما عندي يعني وين اعطي وجهي، وين اروح؟ انا تخبلت من هذا الاخبال. حشاك. والله جريمة تطلع دموعك على مود عربانة. مع الأسف الفقير بهذا وقتنا ينذل وينداس.